بونجور شيرز élèves. دونك غادي نكملوا اليوم لي فيغور دو ستيل ديالنا. دونك هنا عندنا اهم مشهد في المسرحيه كامله اللي هي الفاس فاس ما بين كريون وانتيغون، دونك يعني الخال ديالها. دونك هنا عندنا لي فيغور دو ستيل بزاف كما شفتوا الفيديو راه طويل، ولكن انا جمع لكم فيه لي فيغور دو ستيل كاملين يعني المهمين مع الشرح شرحهم باش تعرف علاش درنا هاد الميتافور، علاش درنا الباراليليزم، علاش درنا هادي. دونك وهاد لي فيغور دو ستيل اللي في هاد لا فيديو مهمين بزاف، حيت هو اصلا هاد المشهد هذا مهم وكيتحط في الامتحانات بزاف يعني كاسئله ديال الفهم. يعني اغلبيه ديال الجهوي كيحطوا شي اكستري من هنايا، ومن بين اسئله الفهم كتكون يعني فاهم الباساج، وفي اللونغ يعني في الاسئله ديال القواعد كيعطيوك شي فيغور دو ستيل من النص اللي عطاوك في الامتحان. دونك انا حطيت لكم جميع لي فيغور دو ستيل، خصكم غير تعقلوا وتراجعوا مزيان. اون كومونس. Alors écoute, tu vas rentrer chez toi, te coucher, dire que tu es malade, que tu n'es pas sorti depuis hier. Donc هاد لا phrase هادي، دونك هاد الريبليك قالها كريون انه باغي ينقد اونتيغون، وملي هي اعترفت ليه انها هي اللي حاولت تدفن في المره الاولى ودابا المره الثانيه. دونك قال لها الوغ ايكوت سمعي، تو فا رونتري شي توا، غادا تطلعي لبيتك، تكوشي تنعسي وقولي انك انت مريضه وانك ما خرجتيش. دونك هو عطاها تعليمات شنو غادا دير بالترتيب، يعني غادا تطلع لبيتها، غادا تنعس، غادا تقول ما خرجاتش، وقال لها حتى لا نوريس. دونك ما بغيتش نطول عليكم في لا فراز، وقال لها حتى لا نوريس غادا تقول بحالك. دونك هذه شنو عندنا؟ هذه لا غراداسيون، يعني كيعطيها شنو غادا دير، ولكن ماشي مخربقين، بالترتيب. اولا غادا تمشي وعاد تطلع للبيت وعاد تنعس وعاد تقول مريضه. دونك هذه عندنا لا غراداسيون. لا غراداسيون هي لونيميراسيون ولكن اون اوردر، كنمشيو بالترتيب. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse, je lui aurais enlevé ses chaussures, je lui aurais fait manger, je lui aurais préparé son lit. دونك هاد الريبليك قالتها اونتيغون، يعني هي واخا كيحاول يقنعها ولكن هي عنيده، كتقول غير داكشي اللي في راسها. قالت له كون كان خويا عايش ايتي رونتري اغاسي، كان يدخل مرهق من لاشاس يعني الصيد، جو لوي اوغي كنت غادا نحيد له سباطون، جو لوي اوغي في مونجي ونعطيه ما ياكل، جو لوي اوغي بريباري سون لي، وغادا نرتب ليه لو لي ديالو باش ينعس يعني السرير. دونك هذه عندنا لا غراداسيون، يعني شنو كانت غادا دير لخوها يعني بالترتيب. يعني بالترتيب كانت غادا اول حاجه قلنا غادي تحيد له الصباط، غادي تعطيه ما ياكل، غادي تقاد له لو لي. دونك هنا عندنا لا غراداسيون، ومازال عندنا اون اوتر فيغور دو ستيل اللي هي لانافور. لانافور يعني لا ريبيتيسيون، تكرار على راس كل جمله. جو لوي اوغي، جو لوي اوغي. دونك جو لوي اوغي كانت عندنا كتعاود لنا كل مره في البدايه ديال الجمله، كل بدايه جمله كتعاود جو لوي اوغي. دونك هذه نحسبوها انافور. وعندنا لا غراداسيون يعني هنايا لا سكسيسيون دي تيرم اون اوردر، يعني بالترتيب. La gradation. Polynice aujourd'hui a achevé sa chasse. قالت له بولينيس دابا، هذه في الكماله ديال هذا الباراغراف، هذه في الكماله ديالها. قالت له بولينيس ا اشوفي يعني سالا تيرميني سا شاس الصيد ديالو. il rentre à la maison ودخل للدار، و مون بير اي ما مير لي يعني با وامي و اتيوكل اوسي لا طون، الدار اللي كيتسناوه فيها. دونك شنو هي الدار اللي دخل ليها بولينيس؟ هو يعني القبر. يعني هنا بلاص ما تقول راه مات كما هما ماتوا حتى هما ماتوا، هنا قالت راه يدخل لا ميزون او مون بيغ. يعني هنايا اوفيميزم، قلات من واحد الحقيقه مؤلمه. يعني بلاص ما تعطي واحد الكلمه جارحه، شنو هي لوفيميزم؟ هي يعني واحد لا رياليتي خايبه، وكنزيدوا نقصوا منها شويه باش يعني ما كنخليوهاش بروتال، يعني على الاقل كنرجعوها موان بروتال. Tu as peut-être cru que d'être la fille d'Oedipe, la fille de l'orgueil d'Oedipe. دونك هنايا قال لها حيت ظنيتي انا زعما ما غاديش نقتلك حيت انتي لا في دوديب. دونك بلاص ما يقول لها اونتيغون يعني عطاها اللقب بيريفراز، يعني لقبها هي بنت اوديب، يعني كنقول بنت فلان بحال بوتا ميرفي كانت عندنا هذيك بنت الكوافور. يعني هذيك الجمله كانت بيريفراز. بيريفراز يعني شي حاجه كنعطيها اللقب ديالها، مثلا شي مدينه كنعطيها اللقب ديالها يعني باش هي معروفه. Seulement tu as pensé que tu étais de race royale. Ma nièce est la fiancée de mon fils.
قال لها زعما انني ما غاديش نقتلك حيت ظنيتي انك دو غاس رويال يعني من واحد الاصل ملكي ما يعني مانيس يعني بنت اختي اي فيونسي والخطيبه ديال ولدي. يعني هنا شنو بقى كيدير؟ بقى غادي وكيعد يعني هنايا اول حاجه هي راها من اصل ملكي، شويه هي راها بنت اختو، شويه يعني غادي وكيطلع شويه هي راه الفيونسي يعني الخطيبه ديال ولدو. دونك هنايا عندنا لا غراداسيون يعني عطاهم غادي وطالع يعني غراداسيون كرواسونت. l'orgueil d'Oedipe. Tu es l'orgueil d'Oedipe. l'orgueil هو التكبر يعني انها متكبره بحال اوديب. اوديب اللي هو الاب ديالها انها حتى هو كان متكبر. دونك هو شبهها بالاب ديالها وقال لها ماشي انت كوم اوديب ولكن قال لها لورغوي يعني التكبر، ما قالهاش tu كوم لورغوي دوديب. دونك ما قالش ليها عندك يعني شي حاجه جايه تويا. دونك قال لها توي يعني انت لورغوي. دونك ملي كنشبه بدون اداه تشبيه سميتهاش لا كومباريزون، سميتها métaphore. Cela te paraissait un dénouement tout naturel pour toi. قالها يعني هادشي كيبان ليك بحال دينومون نهايه طبيعيه بالنسبه ليك نتي. دونك هنايا عندنا لا كومباريزون حيت عندنا لو فيرب paraître paraissait تو paraissait يعني بان ليك كوم يعني هنايا كوم. عندناش غير الموين اللي كتعرفوا كوم بلي كو موان كو، عندنا بزاف ديال لي موين كنستعملوهم باش نعبروا على لا كومباريزون ومن حنا نشوفوهم في هاد لا فيديو. ومن بيناتهم paraître يعني cela te paraissait هنا مكونجوغي في l'imparfait. Et tuer votre père et coucher avec votre mère et apprendre tout cela après. دونك هنا كيحاول كيعطيها الصوره الخايبه ديال بولينيس باش هي تقتنع وتراجع يعني تراجع على داكشي اللي الدف اللي باغا دير. دونك هنايا عندنا لا غراداسيون. تاب a droit maintenant à un prince sans histoire. يعني قال لها تاب a droit maintenant. تاب هما كيطلع على تاب عندها دابا الحق انها بغات واحد لو برينس. دونك تاب شكون هي تاب؟ هما التعويض راه الناس ديال تاب ماشي تاب اللي بغات راه الناس اللي بغاو. دونك ميتونيمي. j'ai résolu avec moins d'ambition que ton père. دونك هنايا عندنا j'ai résolu avec moins d'ambition que عندنا لوتي moins que. دونك هاد moins que كتعبر لي على لا كومباريزون. tu es la fille d'Oedipe. قال لها انتي لا في دوديب ماشي عندك لورغي دوديب يعني كيشبه لورغي يعني عندها يعني عطاها دار لا كومباريزون هنا بيريفراز يعني انتي بنت اوديب انتي اونتيغون يعني عطاها اللقب ديالها هي بنت اوديب. tu ne t'es pas regardé moi non. دونك هنا قال لها tu ne t'es pas regardé. عندنا موانو. موانو هو عصفور يعني ان بتي وازون شبهها بوازون ما قالش لها كوم ان موانو قالها موانو. تاب on a besoin plus que de ta mort. دونك هو كيحاول يقنعها ويقول لها انا تاب محتاجه ليك اكثر من الموت ديالك. دونك كما قلنا راه ماشي تاب اللي محتاجاها راه الناس ديال تاب. دونك ملي كيعوض هذه ميتونيمي تعويض بلاص ما يقول ناس قال تاب. tu me prends pour une brute. دونك هاد الكلمه ديال tu me prends خصكم فيما تشوفوها tu me prends يعني كدير لي كوم. tu me prends هي باريزون يعني لو فيرب prendre يعني كتعاملني بحال tu me prends. ما عندناش غير كوم ركزوا في le verbe prendre. et tu risques la mort parce que j'ai refusé à ton frère ce passeport dérisoire. donc dérisoire يعني هي تافه. دونك هنايا هو قال لها كريون هذه عندنا ميتافور يعني بدون اداه. ni pour les autres ni pour ton frère pour qui alors يعني قالها ضد اللي دايره هذا الشيء ماشي علاقه بالاخرين ماشي علاقه بالاخوك pour qui alors. دونك هذه عندنا باراليليزم. دونك هنا عندنا الباراليليزم قليل ولكن شنو هو الباراليزم؟ هي كتعاود لينا نفس لا ستركتور ديال لا فراز الاولى كتعاود بحالها. دونك انا ديجا شارحه باراليليزم مزيان ودايره يعني فيغور دو ستيل ابار لوفر يعني ابار لوفر شارحه كل فيغور دو ستيل مع اكزامبل. tu as déjà l'air d'un petit gibier pris. دونك هنا شبهها بجيبيي عندنا لا كومباريزون l'air. دونك tu as déjà l'air tu as l'air يعني avoir l'air. avoir l'air يعني تبدو هنا لا كومباريزون. je n'aurai pas de courage éternellement c'est vrai. دونك هنا عندنا المبالغه يعني قال ما عنديش شجاعه دائمه هنا hyperbole يعني exagération.
Vous êtes le roi, vous pouvez tout. Mais cela, vous ne le pouvez pas. قالت له نتا le roi تقدر دير كل شيء ولكن هذا الشيء ما تقدرش عليه زعما انه هي باش يمنعها. دونك هنايا عندو تقدر vous pouvez و ne le pouvez pas. اونتيتي جوج كلمات هنا عندنا مضادين ومبعدين. orgueilleuse petite audible. يعني قال لها متعجرفة متكبرة petite audible. هنا يشبهها بأوديب قال لها petite audible ولكن ما قالهاش كوم أوديب petite audible يعني ميتافور شبهها بدون أداة تشبيه ميتافور. J'ai le mauvais rôle c'est entendu et tu as le bon. donc هو هاد لا فراز قالها crayon. j'ai le mauvais rôle mauvais وعندنا le bon antithèse جوج كلمات مضادين mauvais و bon. Où veux-tu en venir petite furie. دونك فيغي هنا شبهها بشي وحده يعني هايجه شي وحده يعني مسعوره وكتغوت يعني عطاها لا كومباريزون ولكن بدون اداه ميتافور. mais je vais tout de même perdre le temps qu'il faudra et te sauver petite peste. دونك هنايا يعني عاوتاني عايرها قال لها بيتيت بيست يعني شبهها بواحد المرض يعني كان شحال هادي وممكن كنقولوا له المهم عنده هاد بيست على حسب المعنى ديال لا فراز. كاين طاعون كاين بزاف د الحاجات. دونك هنايا المهم عايره يعني بحال الحشره بيتيت بيست. دونك هنايا كوم هنا بغا يقولها كوم اون بيست قال لها بيتيت بيست. دونك هادي عندنا ميتافور يعني تشبيه بدون اداه. il l'a fait asseoir sur chaise au milieu de la pièce. il enlève sa veste. il s'avance vers elle lourd puissant en bras de chemise. دونك هنا كيعطيونا انه هذه كانت هاد الجمله عندنا في ديداسكالي انه شنو دار الا في جلس على واحد لاشيز مشى جلس في كرسي وسط لا بياس اون ليف سا فيست حيد لا فيست ديالو سافونس قدم عندها فيغ ال لور بويسون يعني قوي اون بغا دو شوميز. دونك هنا كيعطيونا لي جيست اللي دار يعني لا سوكسيسيون دي تيرم اللي دار ولكن ماشي اون اوردر نقدروا نقولوا نسبقوا اي حاجه على الاخرى. دونك هذه انوميراسيون. J'aime ce qui est propre, net, bien lavé. دونك هنا قال كيعجبو اي حاجه بروبر يعني نقيه نت و بيان لافي يعني غادي هنا وكيطلع غراداسيون يعني عطاهم لينا بالترتيب غراداسيون كرواسونت. il faut que tout tab sente cela pendant quelque temps. يعني التاب كلها خصها سونت سولا. دونك هنايا تاب يعني كيهضر على تاب يعني كيهضر على الناس ديال تاب يعني هنا عندنا التعويض ميتونيمي. je me suis senti tout d'un coup comme un ouvrier. دونك هنايا كوم ما درتش لكم بزاف حيت راه معروفه اي واحد كيعرف كيشوفكم كيدير لا كومباريزون وعندنا بزاف لا كومباريزون يعني بلا ما نحتاج نضيعوا فيها الوقت ونطول الفيديو كندير لي فيغور دو ستيل لي مهمين وكاين اللي بزاف ما يلاحظهمش وما كيعرفهمش. cela me face à moi votre politique votre nécessité vos pauvres histoires. دونك هنا عندنا انوميراسيون بقات كتعد لي cela me face à moi votre politique سياسه ديالك nécessité. دونك هنا عندنا انوميراسيون. vous êtes là à aboire mes paroles. دونك قالت له هي vous êtes là à aboire mes paroles عندنا métaphore. je suis reine. دونك هي ماشي الملكه ولكن قالت انا ملكه اذا كتشبه راسها بدون اداه تشبيه. je suis reine métaphore. c'est comme la vague qui vient de s'abattre sur le pont devant vous le vent qui vous gifle. c'est comme la vague. دونك هنايا كوم راه باينه عندنا لا كومباريزون وعندنا فيغور دو ستيل اخرى de s'abattre sur le pont. دونك عندنا personnification هنا le vent qui vous gifle يعني الريح اللي كيصرفقك راه الانسان اللي كيدير هاد لاكسيون ديال جيفلي ماشي لو فون. لي بيت ال هما سون بيت اي سامبل اي دور. دونك هنا كما قلنا لا سوكسيسيون دي تيرم انوميراسيون. toutes pareilles à celles qui sont passées avant. toutes pareilles دونك كلشي مثلا pareil يعني semblable كيشبه. دونك هنا عندنا لا كومباريزون ديال باغي
دونك هنايا شفنا tu me prends شفنا paraissait شفنا tu as l'air وعندنا دابا pareil. Ton père était assis à sa table, la tête dans ses mains, il saignait du nez, il pleurait, et dans un coin du bureau, Polynice, ricanant, qui allumait une cigarette. دونك هنايا قال لها ان كان كيقول لها انا بولينيس شنو كيدير وانه خايب وقال لها طون بيغ عندي اسا طابل جالس الطبله لا تيت دون سي مان il سيني دوني يعني فو كيسيل بالدم اي وكيبكي il بلوغي اي دون ان كوان دو بيرو في القنت الاخر شكون قاين بولينيس غير كانوا كاع يضحك كي الومي اون سيغاريت وشاد كارو كيشعلو دونك هنايا عندنا بلوغي يعني بويا كان كيبكي بلوغي بولينيس غير كانوا كيضحك يعني عندنا جوج كلمات مضادين اونتيتيز. C'est cela que je veux que tu saches, les coulisses de ce drame où tu brûles de jouer un rôle, la cuisine. دونك هنا كان عندهم فهاد هنا تشبيه بزاف ديال الكويزيني لا كويزين. دونك هنا حتى هي غادي نشوفوا ان غادا تقولها ليه اتيوكل est un héros et un saint pour تاب maintenant. هنا اتيوكل هو البطل بالنسبه لتاب. تاب قلنا الناس ديال تاب يعني التعويض. هنا كيعوض ملي ما يقول هذاك يعني البوبل الشعب ديال تاب هنا عوضهم بتاب. Le bon frère, le fils fidèle d'Oedipe, le prince loyal. Donc هنا عندنا gradation. بقى غادي وكيعد لينا لو بون فرير لو فيس دوديب لو برانس لويال وعندنا بيريفراز اللي كنا نقدروا نعتبروا لو فيس دوديب يعني ولد اوديب اللي هو بولينيس. Tu as ce trésor toi encore. دونك التريزور هو الكنز قال لها انت هذا الكنز tu as ce trésor. دونك ما قالش ليها كوم ان تريزور. دونك هنا عندنا ميتافور تشبيه بدون اداه. C'est pour cela que je buvais tes paroles. دونك شفنا هنا لا فراز الاولى كانت قالت له يعني ابوار مي بارول. هنا قال لها سي بور سولا كو جو بيفي تي بارول. كنا شفنا في الفراز اللي فاتت ميتافور. دونك عندنا ميتافور. قلنا ميتافور هي التشبيه بدون اداه. لا في ني با سكو تو كروا. الحياه قال لها ماشي داكشي اللي كتظني. سي اون او كو لي جون جون ليس كولي سون لو سافوار. دونك هنا كيشبه الحياه بالماء بدون أداة تشبيه. c'est une eau يعني عندنا métaphore. La vie est un livre كيشبه الحياة. قال لها الحياة كتاب qu'on aime. C'est un enfant qui joue à vos pieds. Un outil qu'on tient bien dans sa main. Un banc pour se reposer le soir. donc يقول لها شنو هي الحياة. هي كتاب. هي un enfant qui joue à vos pieds. هي واحد l'outil qu'on tient dans sa main. Un banc يعني كرسي اللي كنجلسوا نرتاحوا فيه le soir devant la maison. دونك هنايا عندنا لا في كيشبه الحياة بزاف الحاجات كيشبهها. دونك هذه ميتافور يعني كيشبه بدون أداة ديال التشبيه. الحياة هي كتاب. هي ان enfant ان outil وعندنا انوميراسيون غادي وكيعد ليها الحياة كدا وهادي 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 وهادي. دونك هذاك كنقدروا نسبقوا الحياة سي ان بون عاد نقولوا ان ليفر. دونك انا ما عندناش بالترتيب انوميراسيون وعندنا ميتافور تشبيه يعني كيشبه الحياة بزاف ليتر. J'aime un aimant dur et jeune, un aimant exigeant et fidèle, comme moi. يعني قالت له بغيت aimant dur et jeune, exigeant, fidèle. دونك هنا عندنا انوميراسيون يعني شنو قالت لنا هادي وعندنا لا كومباريزون باش قالت كوم موا. جيم ان ايمون كوم موا. on dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'ils. دونك هنا on dirait نقولوا بحال دي شيان كي لاش يعني كتلحس. دونك on dirait عندنا كومباريزون فينا هي لو فيرب دير. شفنا دابا بزاف ديال لي زوتي دو كومباريزون من غير كوم. on dirait نقولوا بحال نقولوا يعني بحال مثل. on dirait يعني نقولوا ان مثل. دونك فيما تشوفوا لو فيرب دير يعني يكون مكونجي في اي طون هذيك راه كتعبر على لا كومباريزون. votre espoir, votre cher espoir, votre sale espoir. دونك هنا عندنا لا غراداسيون يعني عندنا هنايا اون اوردر بقينا votre espoir امل طلعنا votre cher espoir votre sale espoir. La gradation. C'est vous qui êtes laid mais les le plus beau. دونك هنا عندنا قبيح c'est vous qui êtes laid. دونك هنا وعندنا بو جوج كلمات مضادين يعني عندنا لونتيتيز ومباعدين في لافراز اونتيتيز. Vous avez des têtes de cuisinier.
دونك أنا شبّهات يعني دي تيت دو ديال الكويزينيي اللي كيكونوا خدامين في الكويزين، هادوك معروفين هي كتعب كتقارنوا بيهم يعني بالكذوب اللي فيهم، يعني بأي حاجة دونك اللي هي négatif. دونك هنا عندنا الميتافور، يعني ما قالتش كوم دي كويزينيي ولكن قالت دي كويزينيي نيشان. ها هي قالت له tu m'ordonnes cuisinier، دونك هنايا شبهاتو بالكويزينيي. عندنا ما قالتلوش كوم يعني tu m'ordonnes cuisinier نيشان، عندنا ما عندناش أداة تشبيه يعني ميتافور. مازال عندنا كاين بزاف ديال لي فيغور دو ستيل كما قلت لكم، هاد اللي فيهم لا كومباريزون ديالكم حيدتهم، يعني كانوا بزاف كوم صافي اغلبيه راه كيعرفكم. المهم حاولت باش ما نطولش الفيديو اكثر من هكا، راه شفتوا شحال دابا فيه اكثر من 20 دقيقه. حاولت انني ما نعطيش بزاف ديال لي فيغور دو ستيل اللي فيهم كوم، ومثلا لو نيميراسيون كاينين شي حاجات معروفين. وهاد لا فيديو يعني هو اطول، يعني هاد المشهد هذا هو اطول مشهد في لوفر كامله. دونك حاولت نجمعهم كاملين في فيديو واحد باش يعني ملي تجيو تراجعوا في فيديو واحد.